السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله اليوم غادي ندير معاكم الفرماج تاع الساندويتش. نبدو بالمقادير: زوج كيسان تاع حليب، 6 مغارف تاع المايزينا معمرين، نص مغرف تاع سكر، مغرف معمره تاع ملح، ملعقة ما نعمرهاش بزاف تاع بيكربونات. كيما هكا نخلط هاد المقادير هنا مع بعض في البارد، ونديروا له هنايا 50 غرام تاع دهان. كيما هاك نبقى نخلط فيه في البارد، ودروك راني شاعله الغاز، غادي نديره فوق الغاز يطيب. مادام هي يطيب وانا نحرك، مادام هي يحمى وانا نزيد نحرك، ما نحبش كاع من التحريك. من بعد كي يدخل له الطياب نزيد له هذاك الفرماج، كاس تاع فرماج 100 غرام، 100 غرام تاع.